السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. اليوم رح نعمل وصفة الكبسة باللحم. الكبسة وصفة معروفة بدول الخليج. اليوم رح أعملكم وصفة على طريقتي الخاصة، إن شاء الله تنال إعجابكم. رح نعمل معها صلصتين، صلصة هندية وأيضا صلصة اللحم اللي رح نستخلصها من عملية سلق اللحم وطبخه مع البهارات. خليكم معنا. بدي لكم ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، والمقادير أسفل الفيديو على يوتيوب. المثل بيقول لو بدي آكل من كيسة ما كنت سميتك عريسة. فبتعرفوا لكم حدا بحبكم بس وقت اللي بيكون في غدا أو مائدة طعام؟ أعطوني تعليقاتكم أسفل الفيديو. هون عندي اليوم بما أنه عم نعمل الكبسة باللحمة رح نستعمل لحم موزات بقري. فيكم تستعملوا الغنم حسب الرغبة. بدي أقطعها لقطع كبيرة بهيدا الشكل. هيدي اللحمة صارت عندي بهيدا الشكل. الخطوة الثانية، هلا هون بدنا نعمل خلطة بهارات الكبسة اللي أنا عادة بستعملها بوصفاتي. عندي بابريكا، بهار كاري، بهار حلو، كمون، قرفة، كزبرة يابسة، هل ناعم، فلفل أسود، رنفل، كركم أو عقد صفراء، زنجبيل ناعم. نخلط مكونات هاي البهارات الشهية. هاي البهارات الشهية صارت عندي جاهزة. هيدي الكبسة مشاهدينا الأعزاء هي على طريقتي الخاصة، يعني قد تختلف الطرق وأنواع البهارات من بلد لآخر. هلأ هي أكلة خليجية معروفة. اليوم رح أعملها، أكيد رح تكون قريبة من الأكلات الخليجية ولكن شوي فيها بعض الطرق مختلفة. فمشان يكون واضح الموضوع عندكم، هيدي الطريقة طريقتي الخاصة، وخلطة البهارات الخلطة اللي عندي الخاصة. الخطوة اللي بدي اعملها هلا، عندي طنجرة على النار، بوضع بقلبها زيت. بس يحمى عندي الزيت باشر باضافة هيدا اللحم، اكيد على نار قوية. بدي اقلبها لتحمر عندي شوي. شوفوا عندي مقلاها. هلا زيح اللحمة شوي على جنب. ضيف البصل المفروم، ضيف فوقه ايضا الثوم المفروم، ورق الغار. عندي هون الحامض اللومي شقيتها شوي لتعطي طعمه. اللي بدي اعمله هون اني بدي احمر هيدا البصل والثوم شوي لياخدوا لون عندي. بدي اصبر عليها للبصله والثومه لتاخد لون عندي. اوكي، هيدي خطوه مهمه مشاهدينا. هلا اللون صار المطلوب جاهز. اللي بدي اعمله بهارات الكبسه اللي حضرناها بدي اضيف منها فوق هيدا اللحم. كمية البهارات اللي بضيفها على هيدي الخلطة رح تكون موجودة اسفل الفيديو. معجون الطماطم ضيف. بدنا نملح. هلا بنقلب هيدي اللحمة مع البهارات والبصل سويا لياخدوا هيدي النكهة الرائعة. شوفوا عندي هيدا تكنيك لازم تتبعوه لتحصلوا على اكل طيب. قلبهم تقريبا شي 40-50 ثانية. شوفوا هيدا الجمال لهيدي الالوان، لهيدي اللحمة، لهيدي النكهة اللي عم تطلع عندي رائحة بالمطبخ ولا اشهى من هيك. اضافة الماء لسلق هيدا اللحم. بنغطيه نص تغطاية تقريبا يعني لا يستوي عندي بشكل تام، وبنكمل وصفتنا. هيدا اللحم بدنا نخليه على نار خفيفة ليستوي عندي تقريبا شي ساعة ونص. وهيدا الموضوع بيرجع حسب حجم اللحمة، إذا كانت كبيرة شي، إذا كانت صغيرة شي. فبنخليه ليستوي عنا وبنرجع بنعمل منه الأرز. هلا لنعمل صلصة شهية. هيدي الصلصة فيكم تعتبروها صلصة هندية، منا صلصة الدكوس.
زيت، ثوم مفروم، فليفلة مفرومة، كزبرة مفرومة، زنجبيل طازج مفروم، بصل مفروم. بنقلبهم مع بعض بهذا الشكل. نخفف النار بس ياخدوا عندي شوية لون على الخفيف. ضيف لهم حر مجفف، شوية كركم، بهار كاري. نرجع شوي على النار، خلي هيدي البهارات تستوي وتطلع طعمتها. شوي صغيرة ما بكتر. عندي بندورة طازة مفرومة فريش، هيدي البندورة مطحونة على الخلاط. ضيف لها معجون طماطم، شوية مي، بدنا نملحها، منحركهم سويا. هيدي صلصة سريعة نتركها على النار عندي لتتخثر شوي وتصير جاهزة. تقريبا شي 3 دقايق 3 دقايق ونص لهيدي الكمية، لأنه كمية قليلة. هيدي الصلصة صارت عندي جاهزة. قبل ما ارفعها على النار مهم جدا اعصر لها شوية عصير ليمون، بحركها حركتين وبرفعها بتكون عندي جاهزة. بوضع هيدي الصلصة على حدا. شوفوا قديش هي رائعة. اللي بحب يرجع يطحنها في يطحنها، واللي بحب يتركها هيك في يتركها بهيدا الشكل. خليكن لاخر الحلقة لانه عنا نصايح هامة رح نحكي فيها. عندي هلا شوفوا كيف تخثرت المي. اللحم استوى بعد ساعة ونص. فعندي هيدا اللحم استوى. بدي ارفعه للحم واخلي المرق، لانه بدي اعمل الارز بنفس المرق وبنفس الطنجرة. نرفع هيدا اللحم على جنب. بدي اشيل منه كمان شوية مرق لانه بدي اعمل صلصة تانية على حدا. عندي رز منقوع ومغسول. منقوع تقريبا شي 15 دقيقة. عم استعمل رز بسمتي بدنا نضيفه مباشرة فوق هيدا الخليط. فليفلة مفرومة خشن احمر واخضر. جزر مفروم او جزر مبروش كمان كبير ليبين شكله. كزبرة مفرومة. بدي اضيف عندي قشرة ليمونة بهذا الشكل مع شوية لب من الداخل. هون بنحرك وبنشوف كمية المرق لكمية الرز. شوفوا عندي هلا عم نلاحظ انه كمية المرق اللي بقيت عندي هي قليلة. بهيدي الحالة شو بنعمل؟ بنضيف المي. بنضيف المي وبنشوف الكمية اللي صارت عندي قديش، لأنه المي السخنة تتبخر بشكل سريع. بدنا بعد شوية مي تقريبا يكون الارتفاع سنتي وشوي فوق الرز، أو ماكسيموم سنتي ونصف. هلا على نار خفيفة. لحب ضفلن كمان شوي من البهارات اللي عملتها مزيد. بدنا نرجع نغطيهم على نار خفيفة ليستوي عند الرز وتكون الكبسة جاهزة. عندي هيدا المرق حطيناه بطنجرة لنعمل الصلصة. بس يغلي عندي نشا ومي مضوبين مع بعض، بحطهم وبحرك شوي شوي ليشتد عندي، وبيكون عندي صوص ايضا تاني جاهز ورائع بطعم الكبسة الرائعة. بعد تقريبا شي دقيقة شوفوا هيدي الصلصة شدت. برفعها عن النار. في عندي وصفة كبسة دجاج رائعة جدا رح تظهر عندكم هلا على يساري. عن جد تابعوها وشوفوها لانه رح تكون وصفة كمان رح تعجبكم.
لما دايما بدي احرك شيء لازم احط تحته شقفة لا ما يتحرك عندي. يعني لما يكون في وعاء بدي احرك فيه على الايد بشكل قوي او اعجن فيه، الافضل يكون في تحته شقفة او منشفة لحتى ما يتحرك عندي. وايضا لما يكون في عندي لوحة تقطيع الافضل يكون في تحتها منشفة مبلولة شوية مي تا ما تزيح عندي اثناء التقطيع. دايما احفظوا الليمون يعني الحامض بالبراد بالثلاجة، هيك بضلوا وقت أطول وبضلوا فريش وطيب. لما بدي خلي الدجاج أو السمك أو اللحمة بالبراد لازم غلفهم بشكل جيد، ولازم حطهم بوعاء عميق، ما حطهم بصحن تا ما ينزل الماء اللي بينزل منهم بصير ينزل عندي بالبراد. ولازم أحفظهم بأكتر مطرح بالبراد في سقوعة يعني بيكون بارد. دايما لما بدي اطبق اي وصفة لازم كون صبور واعطيها وقتها وحقها لتنجح معي. ما تطبخوا لحدا وانتو مرضانين حفاظا على سلامة الاخرين. شوية صوص شيل، تفضلوا. شي رائع، كبسة طيبة بكل معنى الكلمة. الصلصة الهندية هيدي رائعة جدا، حرة، طعم الزنجبيل والبندورة عن جد لازم تجربوها. وخلينا هلا ندوق مع صلصة اللحم. الصوص الثاني كمان هيدا اروع، شوفوا شوفوا رائعة. تمام التمام مثل ما بيقولوا. تاكلوا كبسة مع الصلصة الحمراء نكهة، تاكلوا كبسة مع صلصة اللحم نكهة تانية. بهارات الكبسة رائعة جدا، لازم تجربوها. عملوا هيدي الطريقة انكم تسلقوا اللحم بهاي البهارات لانه اللحم بياخد طعم البهارات. مشاهدينا الاعزاء اللي بدي لكم اياه رمضان مبارك، وبشوفكم بحلقة جاي.